السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحلقة سوف نتعرف على مواصفات نوكيا 1. لنبدأ على بركة الله. لنفتح العلبة. شاشة الهاتف تأتي ب 4.5 بوصة بدقة 480 بكسل. شكله الخارجي مصنوع من البلاستيك. يأتي بشاحن من نوكيا. وكيبل. سماعة ذات جودة عالية. كتب لمعرفة المزيد عن الهاتف. وهنا تأتي البطارية. البطارية تحتوي على 2150 ملي أمبير. والهاتف أيضا يصدر بشريحتين سيم ومدخل كارت ميموري. الجوال يعمل ب1 جيجا رام. وذاكرة خارجية للجوال هي 8 جيجا، كما أنه يمكن إضافة ذاكرة خارجية كارت ميموري تصل إلى 128 جيجا بايت. كما نلاحظ أن الجوال نوكيا 1 يعمل على نظام أندرويد ارجو 8. الكاميرا الخلفية بها 5 ميجا بكسل. والأمامية بها 2. والهاتف يتراوح ثمنه ما بين 70 إلى 80 دولار. إذا استفدتم من الحلقة فلا تنسوا دعمنا باشتراك ولايك للفيديو. نلقاكم في حلقة أخرى بإذن الله.